Sinon الحق ترى ما مشيتش عجبني. هون عنده صاحبه يبيع تو يهزك من بعد. وانت شكون باش يهزك l'équipe nationale؟ خاطر نحن توا 11 غير ربع وربع ساعة ونشوفوا ال liste نتاع المنتخب اللي من المتوقع، معناتها انا déplacé ت الباجة على خاطر من المتوقع انك انت باش تكون موجود فيها. ان شاء الله تكون دعوه، اول دعوه لي للمنتخب، وان شاء الله نكون في قدر المستوى ونقدم الاضافه. هلال ايه مالك، ربيع الحمري، هيثم الشويني. الاولاد سايك. يبارك فيك، يلزم البوس. ان شاء الله مبروك. يبارك فيك، عايشك خويا. اسمعني علي، عايشك عايشك عايش خويا عايشك. Bien sûr حلم واحد يحب اي joueur يمكن يتمنى يمشي l'équipe nationale. انا حلمي من انا صغير نحب نمشي l'équipe nationale، الحمد لله حققته حلمي، مش بالساهل. بعد التعب هذا الكل نشوف في روحي حاضر باش نعاون l'équipe nationale ونجم نقدم الاضافه، ونشكر الاطار الفني للمنتخب اللي عطى فيا الثقه، وزاد الفضل يرجع الاولمبي الباجي اللي خليني حاضر وخليني ديما موجود. لا صحيح العامين الاخرانيين التجربة ما كانتش ناجحة في الملعب التونسي، يمكن الاصابة جاتني اصابه ذيك عليه، وبعض المسؤولين ما تفاهمتش معاهم هذاك عليه ما كانتش ناجحة. Match par match، ما نخموش في ال championnat، خاطرك تشوف ال championnat روحه طويلة لازمتها برشا حاجات. احنا كل ماتش وماتشوه، حتى الامور مادية ما عادش نحكيو برشا، هذاك علاش احنا مازلنا الاولانيين. والله فما عروض، فما اتصالات اما مش رسمية. توا كتشوف واحد يكمل يخدم على روحه، مازال ماتش نهار السبت contre جرجيس لازم نكون مركز فيه، وزاد زوج ماتشات مع l'équipe nationale، ومن بعد كان جات حاجة علاش لا.